السلام عليكم ورحمة الله متتبعينا الكرام. اليوم راح نعرض عليكم غرفة نوم الأقل سعر عند ورشة أثاث مستقبل علمة. أنا كي نقول لك أقل سعر، هذه هي ال chambre ال moins chère، يعني الرخيصة اللي عندي، راح تدير 9,800,000، فيها sommier عادي وفيها كرسي مش تاع 40,000، بدل في بالك كرسي من هذا، كرسي تاع 500,000. هذه la chambre 9,800,000 بصح مخدومة sur les normes. هذه منا ومنا تفوت 11 مليون عادي. حنا نبيعو لكم 9,800,000 فيها sommier كرسي. وتبعني اللي باغي la chambre هذه يدي حاجة moins chère ويدي حاجة solide وصحيحه ومتينه، يتبعني في الفيديو. لخاطر la chambre هذه اول حاجة الطول تاعها متر 49 سنتيمتر، ارتفاع متر 22، والعرض 60 سنتيمتر. للتذكير هذه نفس الغرفة النوم ال blanc البيضة كلاسيك البيضة اللي حطيناها المرة فاتت، هذه اختها بالبدات هي من ال marron، نفس المواصفات نفس الخدمة في كلش. اللي ما على بالوش بال chambre البيضاء كيف مخدومة يتبعنا في ال marron. هذه ال marron هذه كما قلت لكم الطول متر 42، ارتفاع متر 22، عرض 60 سنتيمتر، مخدومة خدمة نظيفة نقية متحوفه متقونه. العرض هذا 60 سنتيمتر ماهوش 45 كيما الشنابر الرخاص هذوك، هذه راهي 60 سنتيمتر ومخدومه بال huit، يعني خدمة صحيحه. ال bois rouge كما راكم تشوفوا فيه خدمة نظيف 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 كما راكم تشوفوا فيه. حنا نركزوا في خدمتنا غير على النظافة و la finition الاناقة. كما راكم تشوفوا ال carcasse تاعها كامل حطب كما كنا نهضروا، كامل bois rouge، خدمة نظافة نقاوه متانه وركز على الصح صحيحه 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 ومفينيه كما راكم تشوفوا فيها. les portes تاني carcasse تاعهم كامل حطب كما راكم تشوفوا. بين كاين هنا motif كما راكم تشوفوا فيه ب l'alicot doré كما راكم تشوفوا فيه، خدمة تاعها ما شاء الله. انا قلت لكم اثاث مستقبل علمه رانا مشهورين ومعروفين غير بالخدمة نظيفة، خدمة نقية وخدمه solide. ما نقدروش نخدموا chambre اقل سعر من هذه، لخاطر كون تولي ال chambre اقل من سعر من هذه راه تولي ال chambre حاشاكم زبالة، وانا ما نقدرش نبيع حاجة زبالة من الاخر. كما شفناها هكذا من برا، نروحو نشوفوا la finition تاعها من داخل. ها كما تعرفوا كما قلنا لكم حنا نهضروا ونعاودوا، la finition عندنا هي الصح والنظافة هي الصح. كي شوف الخدمة، شوف النظافة من داخل، شوف الاناقة. تكره تحط فيها قش، مش راح تحط فيها حاشاك الحشيش ولا لا. انا الجهة تاع ال centre نديرو لكم ديما كبيرة وعريضه وتعلق فيها واش حبيت. ها هذه تاع القش الكبير تاعك. والجهة هذه كما راكم تشوفوا فيها ثاني trois étagères، les étagères اللي كامل سبعة كما راكم تشوفوا فيها. هذا كملنا من الخزانة، دوكا نروحوا دوكا ل table de nuit. Table de nuit شوف ما شاء الله الخدمة تاعها، شوف النظافة، شوف الاناقة، شوف la finition، شوف ال carcasse تاعها كامل bois rouge، ال tiroir تاعها كبير وعريض كما راكم تشوفوا فيها، مخدومة كامل حطب نظيف. احنا نركزوا على الخدمة نظافة، احنا عباد نظاف نبيعوا سلعه نظيفة. ال tiroir تاعها كبير كما راكم تشوفوا فيه، ال carcasse تاعو كامل bois rouge ما شاء الله. دوكا نروحو للسرير. السرير كما راكم تشوفوا فيه ماهوش مغلف complet، يعني simple، راكم تشوفوا فيه بال cadre bois rouge ثاني مخدوم خدمة نظيفة ونقيه وصحيحه. حنا الصح نركزوا على الصح وعلى ال solide. la fin capitonnage تاعو كما راكم تشوفوا فيه خدمة des professionnels، ماهيش خياطة، راهو capitonnage كما راكم تشوفوا فيه، الخدمة هذه تاع professionnel ماهيش خياطة. الطول السرير هذا متر 90، العرض تاعو متر 60، والواجهه الامامية الثاني كما راكم تشوفوا فيها دائما بالخشب الاحمر يعني بال bois rouge كما راكم تشوفوا فيها. ال capitonnage نفس الخدمة، capitonnage ماهوش خياطة، finition ما شاء الله. هذا الشكل العام تاع السرير تاعها. نروحو دوكا la coiffeuse. La coiffeuse تاعها كيما راكم تشوفوا فيها ما شاء الله، فيها quatre tiroirs، les tiroirs تاعها كامل carcasse bois rouge، فيها miroir كبير كيما راكم تشوفوا فيها هنا ثاني بال motif، والخدمة وال carcasse تاعها كامل bois rouge كما راكم تشوفوا، النظافة والخدمة والاناقه. هذا نزيد نذكر السعر 9,800,000، فيها sommier عادي والكرسي. Les carcasses تاع les tiroirs كما راكم تشوفوا فيهم حطب كامل، ها خدمة نظافة ما شاء الله. كما قلت لكم السعر تاعها راح يكون 9,800,000 مع كرسي من هذو خيرو. Même كاين ال marron ما حطيناش برك، كاين marron عندك يعني trois couleurs في الكرسي هذا، تخير ال couleur اللي يعجبك. وعندكم ال sommier عادي 9,800,000. النقل حنا مدايرينه حسب البعد بسعر رمزي والتركيب مجاني. اللي حاب يزورنا مرحبا به، المقر تاعنا مدينة العلمة حي يوسف موسى الصبايحية، او يكتب اثاث مستقبل العلمة في ال GPS يجيبوا عندنا. ارقام الهاتف كما راكم تشوفوا فيها، وزيارتكم تشرفنا ومرحبا بكم في اي وقت، والسلام عليكم ورحمة.